متنبها إلى ما يتساقط من أحلامي، أمنع عطشي من الإسراف في طلب الماء من السراب. أعترف بأني تعبت من طول الحلم الذي يعيدني إلى أوله وإلى آخره دون أن نلتقي في أي صباح. سأصنع أحلامي من كفاف يومي لأتجنب الخيبة، فليس الحلم أن ترى ما لا يرى على وتيرة المشتهي، بل هو ألا تعلم أنك تحلم. لكن عليك أن تعرف كيف تصحو، فاليقظة هي نهوض الواقعي من الخيالي منقحا، وعودة الشعر سالما من سماء لغة متعالية إلى أرض لا تشبه صورتها. هل في وسعي أن أختار أحلامي لئلا أحلم بما لا يتحقق، كأن أكون شخصا آخر يحلم بأنه يرى الفرق بين حي يرى نفسه ميتا وبين ميت يرى نفسه حيا؟ ها أنا ذا حي، وحين لا أحلم أقول لم أحلم فلم أخسر شيئا.